يلا ابدي. هنا هاي ال biceps بيها long head وبيها short head، واضح؟ اعتقد واضح. هذا ال nerve اللي يتغذي العضلات وعنده تفرع هنا بال brachial اسمه musculocutaneous nerve. musculocutaneous nerve يستمر الى lateral cutaneous nerve of the forearm. زين؟ okay. هذا ال nerve اللي يمشي ويا ال medial epicondyle هو هذا، اسمه ulnar nerve، جاي من ال brachial plexus. العضلات الجوة اللي تمشي ويا ال short head وتنتهي بال mid shaft of the bone هي coracobrachialis. بس وينها؟ coracobrachialis هاي. هاي اللي تنتهي بال mid shaft. هاي جوا. ال brachialis فوق. لا، هي coracobrachialis فوق. coracobrachialis جوا. coraco اي. لا، جوا coraco. جوا brachialis وفوق coracobrachialis. الجوا اللي تنتهي بال mid shaft، فوق coracobrachialis، واللي تكمل هي ال brachialis. بس. هذا شنو؟ هذا cephalic vein. وهذا medial cubital وهذا ال basilic. بس هاي خلصت. يلا ابدي. شوفون ال biceps. انت عندك فيديو؟ قبل تبدا، هاي ال biceps، صور. بدي. هاي ال biceps بيها short head، بيها long head. هنا ال tendon لما حيستمر حيكون bicipital aponeurosis اللي حيسوي لي support لل antebrachial fascia. هذا ال nerve الطويل. median نفسه. median nerve. اللي بصفه هذا ال brachial artery. وينه؟ هذا حيكون اول شيء حيمر من هنا يتكون medial، بعدين حيصير posterior to it، بعدين بال cubital fossa يصير lateral to it. هذا ال brachial artery، هذا ال biceps. الجوا العضله اللي تمشي ويا ال short head of biceps وتنتهي بال mid shaft هي coracobrachialis، واللي تم من ال mid shaft لل cubital fossa brachialis. okay، هذا ال median nerve، واللي يجي بال medial epicondyle هذا ال ulnar nerve اللي يفوت بال medial epicondyle. زين، بعدين نقلبه. وقف وقف، بس هذا. triceps، هذا triceps، هذا ال medial head، هذا ال lateral head وال long head، وهذا ال long head مال triceps. لا كلام. اي هذا. لا لا. صدق هذا ال biceps. المهم هذا ال medial head وهذا ال lateral head، بس ال long head وين؟ هذا كله ال lateral. لا، لا، خليه لا. خليه، هذا كله. هذا كله اقول لك lateral. لا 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 لا، انتظر فد. لا لا. هذا. هذا ال long head. هذا ال long head، هذا هذا ال lateral. ال lateral وهذا ال medial. من هنا جوا. علي صبار، هو من اجى مو قال هاي كلها muscle وحده اللي هي ال lateral؟ هاي muscle وحده. هاي ال lateral كلها هاي هم. هاي هنا. هاي ال medial، لا. لا. هنا هنا، جوا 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 ال median. هاي هاي. هاي مو وياها. اي هاي ال medial. لا لا. median. لا. جوا من هاي هنا ال deltoid. median. هاي ال deltoid، هاي ال medial، بس شوف هاي هذا ال medial. ال lateral. هذا ال lateral وهذا ال long head. هذا ال long، ايه هو هذا. أي، هاي العضليات. هنا حيجي بس شوي هذا ال radial nerve. وينه؟ هذا بتفرعات هوايه، هذا ال radial nerve. لا، وهذا ال profunda brachii. هذا profunda brachii، فرع من ال brachial artery. هذا اللي بصفه التفرعات، شوف هاي التفرعات، هاي ال radial nerve اللي بصفه اللي يمشي وياه profunda brachii. scapula، خلينا نشرح ال scapula. هذا هذا axillary. معه شو سحبت ينسحب ذني كهن وياه. هو بكل المتصلات. علي، اشرح scapula. scapula شارحيه مو؟ ما يلا. يخالف. هذا spine، هذا spine، هذا infraspinatus. وهاي. supraspinatus، هاي teres major، هاي teres minor. هاي teres minor، هاي teres minor. هاي. لا لا علي، ديشة لل triceps، هاي لل triceps. جيب جيب انا. هاي teres minor، هاي teres minor، هاي teres major، هاي infraspinatus، هاي هاي supraspinatus. هاي rhomboid. serratus anterior، واللي جواها subscapularis. اقلبها اقلبها واشرح علي. هاي serratus anterior. إيه. وهاي اللي جواها subscapularis، هاي هاي اللي تجي هاي من major وهاي minor. هاي ال levator scapulae. ساعد. تعال ابدي. هذا صغير، هذا ال axillary artery. هاي علي، هاي اسهل لك. استنى. تبين شو الفرق. هذا ال axillary artery، تشوفه؟ لو لا واضح بالتصوير؟ ماشي. هذا المفروض يتصل ويا ال brachial artery، بس اللي هو مقصوص، يعني هو من هنا المفروض يستمر لل brachial artery. هذا هنا اكو ثلاثه cords، هذا lateral cord، اللي بصفه medial cord، الجوا ال posterior cord. هذا posterior cord اكو واحد هنا nerve، axillary nerve، يفوت بال quadrangular space مال axilla، وايضا يعطيني thoracodorsal nerve، هذا اللي يزود لي latissimus dorsi، هماتين مقصوص. هذا long thoracic يزود serratus anterior، يجي من ال root مو يجي من ال cord. ال lateral، هذا ال lateral حيعطي ال musculocutaneous الفرع الاول. بس والفرع هاي العضله. هاي العضله، هذا ال musculocutaneous اللي حيعطي فرع هنا بالعضله وحيكمل لل forearm، lateral cutaneous nerve of forearm. هذا ال lateral، وطبعا يعطي lateral pectoral nerve ما يبين. lateral. اي، lateral root of median. هنا ال M shape ما موجوده، هماتين جوا صار اسفل. ال M shape مو فوق. ال M shape مو هنا، مو هاي هي. لا. هاي هنا. ال median nerve هو يسوي ال M shape، ال median nerve مع ال musculocutaneous. وين ال median nerve؟ مو هاي ال M shape؟ مو وين cord؟ وين ال musculocutaneous؟ lateral cord. ويا ال lateral ويا ال medial. ويا ال medial root ويا ال ulnar nerve. هذا ال medial، وين هذا؟ ال medial cord، لا مو هذا، هذا ال medial cord حيطي ال ulnar nerve، استمرارية مالته حتكون في ال ulnar nerve. خلاص، هي ثلاثه. عندنا median كان. ها، هذن الاثنين. كلات. medial cutaneous nerve الصغير مال arm، هذا الصغير. كبير مال forearm. والكبير مال forearm، هذا الصغير، تشوفه مصطفى؟ هذا هيات هيات، حيطلع منه اثنين، الصغير مال arm والكبير مال forearm. هذني medial cutaneous nerve of arm and forearm. هذا فعلا. هنا اكو ثلاث nerve ات. اي. هذا بعيد اللي يفوت بال medial epicondyle، شو اسمه؟ البعيد قصدك؟ شو اسمه؟ مو قلته بالمحاضره انا. ياهو؟ قلته بالمحاضره، والله عيب عليك، قلت عليه انا دكتور ثائر حبيبي. هذا ulnar nerve اللي بالنص اللي ما بيه تفرعات. ال ulnar هذا اللي يقول posterior. medial epicondyle، posterior to the medial epicondyle، ذاك ال radial اللي يفوت من ورا. هذا الكبير ما بيه تفرعات واضح ياته، median nerve. هذا الصغير اللي تفرعات بالعضله. ال median يفوت من هنا من النص. اي، يكون طويل ما بيه اي تفرع. اي، وين يفوت على هاي قلنا؟ اللي يعطي تفرع من هنا على ال lateral side musculocutaneous، وعلى ال medial epicondyle ulnar. medial epicondyle ulnar، posterior شي يفوت؟ posterior واللي ورا. Posterior. radial، بال radial groove هاي، تمام. الطاب بها هو ال suprascapular nerve، suprascapular nerve. هذا الفوق، هذا الابيض، هذا ال suprascapular ligament. خوش، حاجة منه حاجة foramen. يعبر فوق ال artery. ال artery يعبر فوقه. هذا قلنا ال artery ما يحصر نفسه دائما، خوش، فما يطب بالنوش من فوقه يعبر. اي، بس كان بجثة اوضح مبين. هذا الجوا شنو هذا؟ اي، هذا وهذا suprascapular. تسامر، قول له حافظها، انا. ما اعرف بس ما اشرني ولا. هذا جاي من فرع من ال brachial plexus. ها والله. والله.